أنا من ريف حلب الغربي. خرجنا من الطيران الاحتلال الروسي والنظام اللي خلى بيوتنا كلها على الأرض، وهجرنا غصبا عنا وتركنا أملاكنا وتركنا كل شيء وخرجنا بتيبنا. ونحن بهالتشرد هذا طلعنا بتيبنا وقرضنا البرد، وشايفين كله ثلج وبرد. وهون المعنيين دخلونا وما حدا أخذ مننا ولا ليرة، لأني طلعنا بتيبنا ما معنا شيء. شفت في عيني الرتل التركي، لكن يعني على ما أعتقد التركي هو الضامن وهو اللي عم يسلم، هو الضامن وهو اللي عم يسلم مناطقنا للنظام. والله قصفنا الروسي والعالم تحت الأنقاض عم تحترق حرق، حتى النظام ضربنا بالبراميل لواء ثوار إدلب، والحمد لله استقبلونا بكل صدر رحب، قدمونا بما فيه الكفاية.